السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ نورة بره. النهاردة هنعمل وصفة جديدة من وصفاتنا، وصفة بتتعمل في العزومات وفي المناسبات. هنعمل محشي النهاردة بكل تفاصيله وبكل تكاته، وازاي يطلع معايا حلو، وازاي يطلع معايا مفلفل، ازاي يبقى طعمه جميل من غير ما اكتر فيه نسبة البهارات. تعالوا نشوف كده واحد من اللي احنا عاملينه بالطريقة اللي انتوا شايفينها ده، نشوف استوى من جوه ولا لا بالطريقة اللي احنا عملنا بيها ديت. شوفوا الرز عامل ازاي. الرز عندي مفلفل ومستوي مش معجن معايا. لو عايزه تتابعي معايا الفيديو وتشوفي الوصفه اتعملت ازاي، تعالي شوفي معايا الفيديو للاخر. هنقول معانا المكونات بتاعتي. معانا بتنجان انا مقوراه، معايا خد الجميل دوت، هو ده اللي متواجد عندنا هنا موجود في المكان اللي انا قاعده فيه. ما بيجيش الابيض قد كده، بس ده طعمه كمان احلى من الابيض، واللحم بتاعه بيبقى كمان عامل زي الزبده. لما باجي اكل المحشي بتاعي ما بلاقيش البتنجانه تفصل من اللحم بتاعها وتعمل لي قشره. معايا بتنجان انا مقوراه بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت لحد ما اشيل البذر منه تماما، وبغسله وبنضفه بميه ساقعه عاديه. في ناس بتحطوه في ميه بتغلي بملح، يا جماعه كده غلط، مش حلو. ضيعت فايده الخضار نفسه، ضيعت طعم الحاجه. في ناس كتير بتقول البتنجان بيمرر منها بسبب ان هي بتمرطه او بتدوس على البتنجانه وقبل ما بتقورها. هو ده السبب الرئيسي ان هي بتبقى مرر معاها، وزائد ان هي ما بتبقاش منضفاها حلو من جوه. يا ريت تنضفيه قبلها بليله عشان خاطر ما ياخدش معاك وقت. انا معايا هنا فلفل احمر منضفاه برده زي ما انتم شايفين كده. احنا ما بنحبش الفلفل قد كده، بس يعني حاطه كده كام قرن عشان خاطر يديله ريحه وطعم حلو. معايا بصل هنا قيمه 3 بصلات مقطعاهم بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. معايا طماطم معصوره، حاطه لها قيمه 3-4 قرون فلفل احمر رومي. معايا معلقتين كبار صلصه. معايا هنا الخضار بتاعي خضره، معايا شبت وبقدونس وكزبره انا فرماهم ناعم. معايا كمان قرنين فلفل اخضر انا فرماهم عشان يدوني طعم حلو. معايا البهارات بقى بتاعت المحشي، وهي دي اللي بتطعمني المحشي وبتخليه طعمه حلو. ما نحطش اي بهارات تانية زياده، لان ده اكل مصري. الاكل المصري معروف ان التوابل بتاعته تبقى عباره عن كزبره، فلفل اسمر، ملح، كمون. دي البهارات اللي هي بتاعت المصريين عموما. يعني البهارات الجديده اللي جت عندنا ديت زي الحبهان والبهارات ديت هي مش جديده، بس مش بتعتبرش من الاكل المصري. انا معايا هنا معلقه كبيره كزبره ناشفه، معايا كمون معلقه كبيره برضو، معايا معلقه بابريكا، فلفل حلو، معايا ملح معلقه كبيره ملح، معايا نص معلقه شطه، ده اختياري بس هي هتبين لي طعم حلو وفي نفس الوقت مش هتبقى باينه قوي ان هي حراقه. اللي بيحب يزود الحاجه حراقه وسبايسي شويه يحط يضيف عادي مفيش مشكله. معايا معلقه صغيره فلفل اسمر. معايا حله على النار هبدا انزل بيها بالزيت. معايا حله على النار هبدا اضيف الزيت بتاعي. هضيف كميه حلوه من الزيت كده عشان الرز. ابدا انزل بالبصله اول ما تسخن عندي. الزيت عندي سخن، انزل بالبصله كده. انزل بالبهارات بتاعتي كلها مره واحده. اول ما البصله عندي تدبل هنبدا ان احنا نضيف الطماطم والصلصه. البصله عندنا دبلت كده والتوابل بتاعتها خدت تحميصه معاها. هنزل بمعلقتين الصلصه الكبار بالشكل ده كده. انزل بالطماطم. نزلنا بالطماطم بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. اول ما تاخد عندي تسبيكه او تدخل على التسبيكه بتاعتها هبدا ان انا اضيف شويه خضره من الخضار اللي انا عملته عشان يدي ريحه وطعم حلو للمحشي. اول ما الصلصه تبدا تتسبك عندي كده هاخد شويه من عيدان الخضره اللي انا قطعتها دي بالشكل ده كده، انزل بيها. واخد كمان شويه من الفلفل اللي انا قطعته 100 معلقه كده، انزل بيهم على الصلصه واقلبهم واديلهم تقليبه واسيبهم ياخدوا غلوه على النار. وبعد كده هطفي النار واحط الصلصه دي على الرز.
بعد ما نزلنا عندنا الصلصه من على النار وبقت بالتقل اللي انتوا شايفينه ده كده، هبدا انزل بيها وهي سخنه على الرز مباشره. وهخلي منها قيمه معلقتين عشان احطهم على الشوربه اللي هسقي بيها المحشي. بعد ما اقلب الصلصه بالشكل ده كده في الرز، انا ما رضيتش احط الخضار الاول. ليه بقى؟ عشان خاطر الخضار لو اتحط قبل الصلصه على الرز هيدبل وينزل ميته وهلاقي فيه ميه في الرز. بعد ما اتاكدت ان الرز شرب من الصلصه بتاعتي بالشكل ده كده، انزل بالخضار اللي انا عاملاه. انزل بالخضار بالشكل ده كده. هقلبه كله مع بعضه عشان يحتفظ بالزيوت العطريه اللي موجود في الخضار بتاعي، واحطه دايما في الاخر. هنبدا بقى الخطوه الاخيره اللي هي هنحشي فيها المحشي بالشكل ده كده. ما بحشوش للاخر. ما شاء الله على الريحه جميله جدا. ما انصحكيش تحطي بهارات كتير للمحشي، البهارات اللي احنا قلنا عليها هي اللي انت تحطيها. بتك عليه كده بايديا وبسيب مسافه، لو باينه في الفيديو بسيب مسافه قيمه عقله صباع عشان خاطر الرز لسه هيستوي وهيطلع من قلب هيطلع ويمد تاني في الحشو عندي بالشكل ده كده. واتخلص واتك عليه حلو كده، هتخلص من كل زياده موجوده على صباع المحشي بالشكل ده كده. وابدا ان انا ارص بالحله بالطول كده بالشكل ده. هنعمل واحد كمان كده. كل كيلو بتنجان بستخدم له 2 كوبايه رز عشان خاطر اثبت الرز وفي نفس الوقت ما يفرقش من البتنجان بالشكل ده كده. هبدا ارصها جنب اختها كده. نكمل بقيه الحشو بالطريقه ديت وهنيجي نشوف هنعمل ايه. بعد ما حشينا المحشي كده بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت ورصيناه بنفس الطريقه ديت، انا كنت سايبه معلقتين صلصه من نفس الصلصه بتاعه المحشي، زودتها شوربه او ميه على حسب انت عايزه ايه، بس اهم حاجه تغلي على النار. وهظبط الملح بتاعها وهبدا ان انا اسقي المحشي بتاعي بالشكل ده كده. بعد ما زقينا المحشي عندي بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت بالشوربه مغليه او بميه مغليه، انا حطيت معلقتين الصلصه في قلب الشوربه اللي انا هسقي بيها المحشي بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. هتعامل معاه معامله الرز المصري، ان انا كاني بسوي رز مصري عادي. واول ما يبدا يغلي عندي في الغليان ويشرب الميه بتاعته لحد النص كده، هبدا اوطي النار على سنه وهبدا دلوقتي اضيف له معلقتين زيت. وبعد ما المحشي استوى عندي بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، انا غرفته في الطبق بالطريقه اللي انتوا شايفينها ديت. ممكن نقدمه مع لحمه، انا مقدمها مع لحمه. ممكن اقدمه مع فراخ محمره، بيبقى طعمه جميل جدا. ممكن مش عايزه تقدمي بلحمه خالص، براحتك خالص، او باي لحوم. يا ريت النهارده الوصفه تكون نالت اعجابكم. لو عجبتكم النهارده الوصفه يا ريت تعملوا اشتراك للقناه وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لايك عشان يوصلكم كل ما هو جديد. وهنا والشفا.